اقطع اقطع الماشي، اقطع اقطع، لقيت الموتور صافي. هو واش انا موتور خايف عليا؟ اقطع اقطع. واش شمن موطور لقيتي؟ موتور هذا ديالي. شمن موطور ديالك؟ ها؟ شمن موطور ديالك؟ موتوري هذا 5 سنين واحد. تا جاب لك الله صاحبي. والباشي جا القهوة يضرب. حيد يدك. اش من حيد يدك؟ راه موطور ديالي هذا اللي جا عطيته للبشير، جا بيه المدينة يتقدى الحوت، شبروني. سير، من بشير ولا بشير، سير. خويا. غنتعدى عليك في وتعدى عليا؟ تما كاين السيبه. سير، غنتعدى عليك. ويا الموطور ديالي اخويا بشير، عيط على gendarme، موطور راه لقيتو. حسن عيط ليه، مشي لبشير. واخويا. وانت سير صاحبي في حالك. اش كتبقى فيا اخويا؟ سير في حالك. وصاحبي كنهضر معاك بالعقل، راه الموطور ديالنا اخويا. اش من الموتور ديالك؟ وصاحبي تعال خلينا نقلب، خلينا نقلب شغل يا صاحبي. انا قلب هاد الشغل، شوف هاد الشغل باش قلب بشير عاوتاني. والبشير هو الموطور اصاحبي، انا الموطور خافي عليا، عيط لل gendarme. اول بيتو لابس الاحمر. غتريح ما غتريحش، غنلصق لامك شي كروشي في وجهك. ريحتي خويا؟ كنهضر معاك بالعقل، انا كنهضر بالاداب اخويا. دابا الموطور مشفور، تصنت ليا. دابا حنا مديكلارين، غيجيو موالين الوقت، ما كاش موطور ديالنا، ما غتمشي بحالك. الموتور ديالي. ديالك. وهذا في راس العام باش يجي ياخذ حلوه، دوني من حدا المخبازه. خويا غنبقى نشرح لك التالي بحال داخل ال commissariat. هضره بزاف. اجي. ريح اخويا، ريح اصاحبي، ريح. غشي في حالاتك. وريح اخويا، انا غنمشي بحالاتي اخويا، ريح. وصاحبي نهضروا بالعقل اصاحبي، وتبلاتي نعيط للبشير. وانا بالعقل. والبشير. والبشير. اجي دابا نحل المشكل. ريح اخويا، ريح ريح، مابقاش خرج في عينيك اصاحبي، انا ما غاديش نديرو شرع ايدينا. سينو البشير شيشي. حتى هو الموطور البشير اصاحبي، هو على قول الله اكبر، هو زكا. ريح، ما تفاوت ما والو، تيجي مال الوقت. حنا باقي. خلينا نعرفوك، انا ما بقاش خرج في عينيك تا خويا. اسمح لي اخويا، تسمع، اسمح لي يا خويا، انا فرفط اخويا شوي، تساعدنا يا صاحبي، تساعدنا يا صاحبي. السبيطار. يرحمكم والديك. هذا الله يرحمكم. موطورك هذا. هو موطوري هذا. اسمح لي يا خويا، واش موطورك هذا؟ اسمح لي يا خويا، الله يرحمك والديك. شوية لاباس. وانت راه فرفط انا، واش موطورك هذا؟ شي حاجة. وانت خويا ما واكل والو، راه انا مريض شوية خويا. موطورك هذا؟ سير للسبيطار ومش خدمنيش، مريض شهر منك انا. والماشي راه موطورو هذا، وتخلينا نتهمو في بنادم. لقيتيه الموطور، وعلاش خلينا نشعل على واحد كنقول راه صافي خويا اسمح لي.